السلام عليكم ورحمة الله. اليوم فيديو جديد نكسيو الروتين ديال الطبخ. بغيت نشارك معكم هاد الخريجة وتشوفوا هاد الطبيعة الخلابة. غابة في بني سد نواحي مدينة صفرو. روعة روعة روعة، كنتمنى تزوروها خصوصا دابا في وقيته ديال فصل الربيع. كنتمنى يعجبكم الفيديو ونتمنى تزوروا هاد المنطقة وبقاو معايا باش تشوفوا المزيد من التفاصيل.